عليكم شباب، كثير من الجمهور اليوم متابعينا يقولوا لنا علاوي وينه؟ يا ابو علاوي ترى اسم الله عليكم انقلب بالدراجه وتكسر. شوفوا ابو علي شو اديك علاوي. اي والله وادعوا لنا العلاوي بالشفاء، وكنا مشينا عبالك يا فاشل. يا علاوي شو تقول للمتابعين؟ ايه. ايه قول لهم انا زين وبتكسر. انتوا الموتور شنو؟ وقزر قط. انتوا الموتور شنو؟ انت كنت راكب الموتور لو راكب لي ورا؟ لا ورا. راكب الدراجة اللي ورا. ايه وشلون سولف لي القصة؟ يسولف لي عليه ويسولف لي. وين وصلتوا؟ وين انقلبتوا؟ مككة. ها؟ مككة. يم المستشفى؟ لا لا لا. يم السده؟ ايه. وقليل الادب انت شو تسوي يم السده؟ دايع غادي يم السده وانبطشت بطش على وجهه. يا علوي يلا علوي توصيني بشيء. دعواتكم شباب بنات، دعواتكم امانة الله، وسووا explore وشاركوا المقطع. لا لا وادعوا لنا العلاوي، انا اسوي له هنا الاخوة. يلا علاوي قل لهم سير تشاو. شنو شو تقول لهم؟ سير تشاو شنو هي؟ ما يعرف. bye bye. يلا ان شاء الله ما عندك غير العافية.